السلعة ديال 5 درهم كاملة اللي غيدوزوها ب 5 درهم. كما قلت لكم كتبدا من 2 دراهم ونص، من 2 دراهم حتى ل 4 دراهم و25، 4 دراهم و30. هادو les lentilles، هادو العدسات، هاد ال paquet كيكون فيها 5 د الحبات، هذه كدير 17 درهم جملة. الناس اللي راغبين في انهم يستثمروا وقتهم وفلوسهم في هذا الميدان، لانه ميدان فيه ما يدار. الناس اللي كيعطيو القيمة وكيعطيو الوقت وكيحطوا استراتيجيات في اي حاجة راه غادي ينجحوا. وما تنساوش تدعموا القناة ب j'aime، partage وبالاشتراك باش يبقى ديما يوصلكم الجديد. السلام عليكم الاخ محمد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بخير هاني، لاباس؟ الله يحفظك لي يا محمد. ديال قناة عالم التجار. ندخلوا في الموضوع مباشرة. كما كتعرفوا احنا التخصص ديالنا هو مواد التجميل، تقريبا كاع مواد التجميل. انا نرجع لكم نوريكم المواد تقريبا اللي هي كاينه في السوق والسلعه الجديدة اللي كاينه في السوق. والملحوظه اللي بغيت نطرحها للمشاهدين، انا كنبيعوا بالجملة و même temps كنبيعوا بال détail اللي كيجيو عندنا. بالنسبة للجملة كنديروا ارسالية لجميع المدن. بالنسبة اللي كيجيو عندنا راه كيختاروا هذا وكيديو سلعتهم ولا كيخليوها تمشي في الكامل. وكاين بعض المجموعة ديال التساؤلات اللي كيتطرحوا، راه قناة عالم التجارة تخلي لكم النمرة ديالنا في صندوق الوصف، وغادي تطرحوا جميع الاسئلة ديالكم ان شاء الله، ونحاولوا نجاوبوا عليها ملي نكونوا في المتناول. بالنسبة لمواد التجميل كما كتعرفوا، مواد التجميل الاساسية ديال التجميل كاين مثلا الاظافير، كاين الصبيغ ديال الضفران، كاين المبارد، كاين الانواع ديال الاظافير، انواع ديال الصبايغ، les cacahuètes، العكوره، الريسيلات، الماكن ديال الحسانه بالنسبة للعيالات، les cacahuètes labello بحال هكا، les masques ديال رجلين. ها نتوما شوفوا من خلال الصورة تشوفوا بزاف ديال les articles اللي هي المواد الاساسية ديال التجميل والمواد ديال المعالجة، مواد ديال بالنسبة للشعر، بالنسبة للوجه، بالنسبة لهذا. كاين واحد المجموعة ديال المسائل. في الحقيقة باش ندخلوا في التفاصيل والاثمنه كياخذ وقت كثير، لكن هذا غنخليوه للمشاهدين ديالنا المتتبعون والناس اللي راغبين في انهم يستثمروا وقتهم وفلوسهم في هذا الميدان، لانه ميدان فيه ما يدار. الناس اللي كيعطيو القيمة وكيعطيو الوقت وكيحطوا استراتيجيات في اي حاجة راه غادي ينجحوا، وحنا الحمد لله راه خير مثال. ولكن اللي كنقول بالنسبة مرحبا بالجميع، وراه تقريبا كاين اكثر 80% ديال مواد التجميل، وغير غير غير الانسان شوف كيفاش غيبدا. ومرحبا بالجميع، وما تنساوش ديروا ديك الحركات ديال j'aime و partage و explore القناة هذه اللي كتنقل لكم كل ما هو جديد في جميع المجالات، وكتحاول تقرب لكم الاسواق ديال جميع المواد بما فيها مواد التجميل. فنخليكم مع الصور، نخليكم مع المشاهد وشوفوا، ومرحبا بالجميع. نسولك خويا محمد دابا مثلا تقريبا هاد les déodorants هادو في الثمن ديالهم شحال؟ هادو دابا هاد les déodorants وصلوا لحقاش دابا مع الزيادات اللي كانوا، هادو دابا تقريبا دابا 24 درهم كيديروا جملة. دابا 24 درهم، يعني حيت زادت السلعة الثمن ديالها تزاد. داكشي علاش انا ما بغيتش نقول الاثمنه دابا، ماشي داك، ما عندي حتى شي خلفية، وانما السلعة ما كتبقاش ثابتة. السلعة كتطلع وكتهبط، يعني على حسب السوق هاد الايامات تقدر تهبط. داكشي علاش كنخليو هادشي ديال الاثمنه للمشاهدين حتى يتواصلوا معنا، وكنعطيوهم lien ديال التليجرام ديالنا كيكون فيه كاع المعلومات، كاع السلعة بالتصاور ديالها، هما كيقرروا شنو غادي يديروا. غير هو اللي بغيت نقول للناس ان هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله عطا الله الخير، كاين انواع ديال السلعة اللي الانسان غيبدا مشروع ديالو وغادي ينجح ان شاء الله. وراه فات لينا تجارب سابقه مع ناس بداو بجداد وبقينا معاهم بالنصائح وبهذا وبالسلعه المخلطه، وكل مرة نبغي نقول لكم انه ديما كاين الجديد، ديما كاين. بالنسبة خويا محمد بحال دابا الناس اللي بغاو يبداو هذا المشروع هذا، يعني تقريبا شحال باش غادي يبدا زعما؟ كاين يعني راس المال، ياك ال budget اللي ال budget اللي كيقولوا، يعني راس المال. ال budget اخويا عبد الله كيحكم عليه البلاصة اللي يبداو فيها. مثلا واحد عنده محل فيه 4 على 5، ماشي واحد عنده محل فيه 2 على 3، ولا عنده مكازه كبيرة، ولا عنده غير طابله، ولا هذا اللي كيحدد المساحة ديال المحل اللي يبدا فيه، هي اللي كتحدد. راس المال اللي غيبدا به. وهذا حنا كنقولوا للناس كنسولوهم على المساحة اللي عنده في المحل، كنعطيوه واحد راس المال تقريبي باش بالنسبة اخويا محمد، دابا انت نسولك مثلا، يعني الناس اللي غادي يبداو جداد في هذا ال domaine هذا، les produits اللي كيبانوا لك انهم يعني كيتمشاو مزيان حاليا وغاديين مزيان، اللي تنصحوا يبدا بها؟ حنا اللي كيبداو المرة الاولى وكيخليو لنا هذه المسالة ديال كيطلبوا منا النصيحه، كنعطيهم الاساسيات غالبا ديال الماكياج، الاساسيات اللي هي اساسيه. غيجي اي بنت، اي مراة، اي واحد باغي الماكياج كيمشي لدوك الاساسيات، ولكن الاساسيات بحال زعما كي الا بغينا نسولوك نتايا؟ الصبيغ ديال الضفران، الصبيغ ديال الشعر، les shampoings، الروايح، les déodorants، les sprays، les gels douche، les sérums ديال الشعر، الحليبات، les body lotions، بحال الزيوت، بحال هادو هما تقريبا الاساسيات. عاد كاين شي امور اللي كتبقى تحسينيات، هذه ما حد بنادم كيمشي وهو كيتعلم. يعني ما حد بنادم غادي كيقدام وغادي كيزيد في السلعه. حتى كيعرف حتى المنطقة اللي هو فيها اشنو اللي كيتطلب ليه ديك الساعات، البلاصة اللي هو فيها اشنو اللي كيتطلب ليه. بالنسبة اخويا محمد، يعني تقريبا نقولوا الثمن اللي اخفض الثمن في هذه المنتوجات هادو تقريبا؟ اخفض الثمن كيبدا هادشي من اقل حاجة كتكون ب2 دراهم اقل حاجه. اقل حاجة كتبدا ب2 دراهم. كاين اقلام ديال العينين وديال الحجبان كيبداو ب2 دراهم، تيبقى هذاك الشيء طالع، 2 دراهم، 2 دراهم ونص، 3، 3.75، 4 دراهم، حتى 5، 7، 8، وهكذا حتى الأثمنة ديال السلعة الغليظة الكبيرة، بحال هادشي نيت اللي شفتو، بحال les déodorants، بحال les shampoings، بحال les masques ديال الشعر هادو ديال إليغونس و les masques الأخرين. عاد كاين les protéines، الكيراتين، وهذا كيبقاو على حساب ال qualité ديالها. كل وحده والثمن ديالها. وكما بغيت نقول للمشاهدين انه ديما كاين الجديد. مثلا نعطيكم شي حوايج جداد، هذا الماسك هذا ديال الرجلين، هذا واحد الماسك زويون، الناس اللي جربوه عاد داوه وعاودوا داوه لانه عنده واحد المفعول زوين. هذا من بين يعني تقريبا هذا تقريبا هذا الثمن تقريبا في هذا الثمن دابا كيلعب في 15 درهم جمله. 15 درهم ثمن الجمله. ها هي ثمن الجمله. كاين هذا السبراي هذا حتى هي جديدة زوينه، فيها اربعة الالوان، فيها ال framboise، فيها الكوك، فيها ال vanille، فيها ال fraise. هذه حتى هي جديدة وزوينه، هذه حتى هي زوينه، كتمشى تقريبا في كاع المناطق، اغلبية ديال المناطق كتمشى. وكما قلت لكم كاين بزاف ديال السلعه، كل نهار تقريبا، كل نهار ولا كل يومين ولا كل سيمانه كيكونوا articles جداد. بالنسبة كاين هاد مثلا هاد الكريم، هاد body lotion هذا يارا واميره العرب، اللي تخدموا على الريحة ديال يارا واميره العرب، هادو تا هما les articles جداد وعاطيين وزوينين. تقريبا هادوك خويا محمد تقريبا؟ هادو 40 درهم، 40 درهم بالجمله. 40 درهم ثمن الجمله. وممكن الا كانت شي quantité كبيرة كان نديرو شويه، كنقصوا شوية ال client، هذاك الشيء على حسب ال quantité، وهذا الشيء معروف بمزيد الجمله. وانتم كما كتشوفوا كاين بزاف ديال les articles اللي دخلوا غاد السيمانه، مثلا ال contouring هذا، داك الحلزون déjà كاين خلاص. انا نقلب لكم على الشكيلات اللي دخلوا جداد، بحال هاد l'anti-cernes هذا ديال مايبيلين، هذا زويون، هذا تا هو مطلوب في السوق، هذا تا هو دخل من بين les articles جداد. هاد les sprays اللي وريتكم خلاص، هاد les palettes هادو تا هما زوينين، هادو كيطلبوا بزاف. هاد les palettes هادو؟ هادو هكا فيهم تشكيلات، فيهم الوان. تقريبا هاد les palettes الثمن ديالهم، ثمن الجمله؟ كاينه الصغيرة كدير 21 درهم، وكاينه الكبيرة ديالها كدير 24 درهم. كاينه الصغيرة وفيها الكبيره. فيها الكبيره. كاين مثلا هاد القريعه هذه اللي كدير فيها الريحه، هذه كدير في القرعة وكتعمر، بالنسبة كدير في ال sac. عندي شي واحد l'article زويون بالنسبة للناس العيالات ولا البنات اللي ما كيبغيوش يدي معاها قرعه كبيرة في sac ها، كتعمر هذه، كديرها في القرعه، كتعمر، كتلوحها في sac ها. وتقريبا الثمن ديالها حتى هي بثمن الجمله؟ تباع الجملة ب 13 درهم. 13 درهم. 13 درهم نعم. وبالنسبة للاخ محمد راه كيتواجد في قيصرية الشاويه اللي معروفة في كراج علال، شارع محمد السادس، قيصرية الشاويه، ومرحبا بكم. مرحبا. عنده غادي نخليو النمرة ديالو، غنخليو ال lien ديال التليجرام. ونسولوك خويا محمد على بحال هادو هما، هادو ديال الضفار. اييه. هادو الثمن ديالهم؟ هادو الضفار ملونين، مصبوغين ملونين زوينين. حيت déjà كاين العاديين وكاين هادو المصبوغين، كاين اللي كيبغي يعجبهم بحال هكا. هادو كيديروا 6 دراهم جمله. 6 دراهم ثمن الجمله. 4 دراهم جمله. وكاين ضفار اخرين زوينين، هادو اللي كيخدموا بهم الناس les professionnels شويه، هادو كيديروا 8 دراهم. انا نعطيكم الصورة هادو ب ديالهم. 8 دراهم. هادو professionnels قلتي. هادو كيخدموا بهم الناس صحاب الصالونات، وكيديروا الناس اللي كل واحد وال qualité اللي كتعجبو. فهمتك. كل واحد والجودة اللي كتعجبو. والجودة اللي كياخذ على حساب داكشي اللي كيحتاج. كاين les fards à joues، كاين les poudres. ها انتم les fards à joues الشكل ديالهم. كاين les fards à joues، ها انتم بحال هاد الشكل هذا زويون، ها هو فيه اللوينات. كاين هاد الشكل هذا حتى هو زويون، هذا حتى هو فيه اللوينات، فيه شي 6 الوان. وتقريبا الثمن ديال هاد ال fard à joues هذا خويا محمد؟ هذا الاولاني هذا اللي وريتكم، هذا كيبقى ب 11 درهم جمله، هذا كيبقى ب 5 دراهم ونص جمله. هذاك ب 5 دراهم ونص ثمن الجمله. كاين هذا هو 11 درهم جمله، هذا fard à joues تا هو فيه هذا 11 درهم ثمن الجمله. بالمراية ديالو، بال pinceau ديالو. كاين les poudres بحال هكا، les poudres بحال هكا فيهم تشكيلات، كيبقاو ب 10 دراهم جمله. هادو ب 10 دراهم. هذا بودر ديال هذا بودر. يعني هادو داخلين في ال réclame ديال 260. ديال 260 وديال 5 دراهم. والا فمواد التجميل ما غالبا ما كيكونش فيها ال réclame، ولكن كاين الناس اللي كيديروها. كاينين الناس اللي تيخلطوا. بالنسبة حتى الناس اللي كيديروا ال réclame ديال 5 دراهم راه موجوده. الناس اللي كيديروا ال réclame ديال 5 دراهم، هذه هي السلعة اللي كياخذوا تقريبا. كاين السلعة ديال 5 دراهم كاملة اللي غيدوزوها ب 5 دراهم، كما قلت لكم كتبدا من 2 دراهم ونص، من 2 دراهم حتى ل 4 دراهم و25، 4 دراهم و30، 9 دراهم. هادو عيالات وفيهم بزاف ديال الشكل، انا غير حاط هاد الشكل بالنسبة. هادو 9 دراهم ثمن الجمله. هادو ديال الرجال تا هما 9 دراهم. تا هما ب 9 دراهم. الماسكارات Essence، كاين الماسكارات ديال Avon، كاين الماسكارات ديال يكون مايبيلين، كيكون Essence في ال rose، دابا راه ما بقاتليش. كاين les lentilles، les lentilles. تقريبا الماسكارا تقريبا الثمن ديالهم؟ Essence كاين 18 درهم، كاين 35 درهم. 18 درهم، 5 38 درهم. هادو les lentilles، هادو العدسات، هاد ال paquet كيكون فيها 5 د الحبات، هادي كدير 17 درهم جمله. هادو Fresh Look، هادي بيلا، هادي Fresh Look. هادي كدير 17 درهم. 17 درهم. اييه. كاين les écrans ديال الشمس، كاين les masques ديال الوجه، كاين الزيوت. المهم راه السلعة عندك تبارك الله مخلطه، اللي بغى يتقدى راه السلعة كلها موجوده. ومرحبا بكم عند الاخ محمد، وكنشكركم. ولا بقيتوا معنا في الفيديو حتى هنا، partagez و j'aime و commentaire.